السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم المدرس طلعت إبراهيم البياتي، قسم الترجمة كلية الآداب الجامعة العراقية وأمين مجلس الكلية، في ندوة علمية جديدة بعنوان Simultaneous Interpreting Problems and Solution، الترجمة الفورية، المشكلات والحلول. سوف أتحدث باللغتين العربية والإنجليزية ليكون كلامي واضحا للجميع. I'll be speaking with you all in both languages, Arabic and English, so as to make my message clear for everyone. First of all, we have to know the definition of simultaneous interpreting. Interpreting is defined as the process of receiving, analyzing, and producing a speech in the target language at the same time. في بادئ الأمر علينا أن نستهل محاضرتنا بالتعريف عن الترجمة الفورية. ماذا تعني الترجمة الفورية؟ هي عملية معالجة واستلام وإنتاج الكلام باللغة الأخرى. بمعنى آخر، ماذا؟ عملية استلام المادة العلمية المنطوقة من المتحدث إلى المترجم الفوري، وبعد إذن يعالج هذا المترجم الفوري كلامه عن طريق وحدة المعالجة المتمثلة بدماغه، وعندئذ ينتج كلام آخر بلغة أخرى. فهذا ما يسمى بالترجمة الفورية. Skills of interpreting، مهارات الترجمة الفورية. There are many important skills that interpreters must have for the sake of producing good interpreting. توجد عدة مهارات على المترجم الفوري أن يتقنها للوصول إلى ترجمة فورية جيدة. First of all, mastering source and target language means that the interpreter in question should have the know-how of rhetorical, grammatical, stylistic features, not to mention learning a lot of vocabulary and balancing in the intonation as well. إتقان اللغتين، لغة المصدر ولغة الهدف. بمعنى آخر، على المترجم الفوري أن يكون ضليعا في المستوى البلاغي للغة، وعلى المستوى النحوي والأسلوبي، ناهيك عن ذكر إتقانه الكثير من المفردات وقدرته على الموازنة في النبرات. ففي سبيل المثال، عندما يكون المتحدث يتكلم بنبرة مرتفعة، عليه أن يرفع صوته عند الترجمة لكي يكون الموضوع متوازن. المهارة الثانية، analyzing the pieces of information that he is receiving from the speaker appropriately by following split attention strategy, because he is listening and analyzing at the same time. Besides, the interpreter can mitigate the size of pressure by getting a clue about the topic that he is going to deal with. تحليل المعلومات التي يستلمها المترجم الفوري على نحو جيد من خلال اتباع استراتيجية فصل الانتباه، لأنه يصغي ويحلل في نفس الوقت. وأضف إلى ذلك أن المترجم الفوري يستطيع أن يقلل من حدة الضغط والتوتر الذي يعاني منه من خلال الحصول على فكرة معينة تتعلق بموضوع المؤتمر أو الحديث قبيل أن يشرع بعملية الترجمة الفورية. ففي سبيل المثال، عندما يتم إخبار المترجم الفوري: يا فلان، أنت مكلف بترجمة حول فيروس كورونا المستجد، في سبيل المثال، تقرير أمام الأمم المتحدة، أنت مكلف أن تأتي إلينا في فندق فلان وتلتقي مع فلان لكي تتحدث وتترجم إلى مجموعة من الخبراء الأجانب. فعليك أن تترجم قول وزير الصحة بهذه الطريقة: الموضوع الرسمي موضوع يتعلق بفيروس كورونا المستجد. إذن فبهذه الطريقة يعود المترجم الفوري إلى المنزل، وعليه أن يقرأ أكبر عدد ممكن جدا من المفردات المتعلقة بفيروس كورونا حتى يكون قادرا على أن يترجم ما قد يقوله الوزير على النحو الصحيح. المهارة الثالثة، producing an appropriate product in the target language. It can be done successfully if you went through
the first two steps without any error mentioned, and he has to make use of guessing. In other words, the interpreter can guess what the speaker might say to be ready in advance. إنتاج ترجمة يشار لها بالبيان في لغة الهدف، ويمكن الوصول إلى هذه المرحلة من النجاح إذا خضع المترجم الفوري إلى النقطتين التي ذكرناها في بداية الندوة. المهارة الأولى إتقان اللغتين التي يترجم منها وإليها، وعليه يتقن المستوى البلاغي والنحوي والمستوى المفردات، وعليه يحفظ أكبر عدد ممكن من المفردات. والنقطة الثانية والأهم المتعلقة بالتحليل واتباع نظرية فصل الانتباه. وعندما يطبق ويحظى بهذين المهارتين يستطيع الوصول إلى ترجمة جيدة دون أي مشكلة. وعليه أن يتبع المترجم الفوري نظرية التخمين أحيانا. ففي سبيل المثال عندما يتكلم الوزير سيداتي آنساتي سادتي، على المترجم الفوري يعرف أن يقول ladies and gentlemen، فلا يقول الوزير سيداتي ويتوقف عن الكلام، ولا سادتي ويتوقف عن الكلام، دائما ينطق سيداتي آنساتي سادتي. كلمات افتتاحية، المفردات الرئيسة مثلا بسم الله، يكمل هو الوزير بسم الله الرحمن الرحيم. وبهذه الطريقة يستطيع الوصول إلى مرحلة جيدة من الترجمة. ففي عبارة بسم الله الرحمن الرحيم يستطيع أن يترجمها in the name of Allah أو in the name of God، بدل ما أن يقول in the name of Allah the most compassionate the most merciful. عبارة طويلة مع جل احترامي لقول الله وبسم الله الرحمن الرحيم البسمة العظيمة، لكن مسألة الترجمة الفورية تتطلب منك تفكير وإعطاء فكرة رائعة جدا لكن على نحو مختصر. نأتي إلى الخطوات اللازم اتباعها للوصول إلى ترجمة فورية جيدة. We are going to talk about the steps required for reaching good interpreting. The first step that the simultaneous interpreter can depend on in the process of interpreting is paying attention to speaker's voice. The interpreter has to interpret into a target language with the employment of the same level speaker's voice so as not to cause any difference. الخطوة الأولى لازم اتباعها في الترجمة الفورية على المترجم الفوري أن يهتم بصوت المتحدث، وعليه أن يترجم بنفس مستوى صوت المتحدث لكي لا يحدث أي فرق بين الصوتين، وبهذا قد يثير الانتباه إذا كان هناك فرق. ففي سبيل المثال عندما يتكلم المتحدث بنبرة صوت عالية جدا غاضبة جدا من موضوع معين، ويأتي المترجم الفوري ويتكلم بكل أريحية دون وجود أي مشكلة، فقد يسبب هذا مشكلة حقيقية لاحقا. فلذلك على أن يولي المترجم الفوري هذا الموضوع أهمية بالغة أثناء الترجمة. The interpreter has to embody the speaker's character once he starts interpreting. In other words, he must never resort to the third person pronoun. For example, when the speaker says, I can make a difference in your life, the interpreter should not say, هو يستطيع أن يحدث التغيير في حياتك. Inappropriate product. عليه أن يقول أستطيع إحداث التغيير في حياتك. إذن على المترجم الفوري أن يجسد شخص المتحدث أثناء الحديث لفظيا وليس فيزيائيا أو شيء آخر. عليه أن يجسد دوره. عندما يقول أنا أرحب بكم هذا المتحدث لازم يقول I welcome you all, I respect you all، أنا أحترمكم جميعا. فلا يقول هو يحترمكم، أنت تجردت من المتحدث بهذه الطريقة. عليك أن تجعل نفسك المتحدث أمام الجمهور لأنهم يتوقعون منك أن تقول أنا وليس هو. فبهذه الطريقة تستطيع أن تكون قادر على استيعاب الموضوع. نقطة ثانية، على المترجم الفوري الذكر أن لا يخجل من المتحدث الأنثى عندما يقول مرحبا بكم she said I welcome you. لا، قول I welcome you، لأنك تجسد لفظيا، تجسد دور المتحدثة لفظيا. فلذلك يجب أن لا تشعر بالخجل والقلق من ذلك. الخطوة الثالثة، the interpreter has to resort to abbreviations so as to take advantage of time and keep pace with the speaker. على المترجم الفوري أن يستخدم أكبر عدد ممكن جدا من المختصرات أثناء الترجمة من أجل استثمار الوقت بالشكل الصحيح ومواكبة حديث المتحدث. إذن هذه الخطوات هي عبارة عن حلول. هذه الخطوات عبارة عن حلول.
هذه الخطوات، إذا اتبع المترجم هذه الخطوات أثناء الترجمة الفورية يستطيع الوصول إلى ترجمة جيدة. إذن على المترجم أن يستخدم أكبر قدر ممكن جدا من المختصرات. مثلا نتكلم اليوم عن الممثلة الخاصة لأمين عام الأمم المتحدة في العراق، أو بعثة مساعدة الأمم المتحدة للعراق United Nations Assistance Mission for Iraq. بدل ما أن تقول هذه العبارة الطويلة تستطيع أن تقول يونامي. يونامي تكفي لذلك. عندما تتكلم عن متلازمة التنفسية كورونا مثلا، متلازمة الشرق الأوسط التنفسية 19، بدل أن تقول هذا في الإنجليزي تقول COVID-19. تستطيع أن تتكلم مثلا اليوم وتقول المفوضية العليا المستقلة للانتخابات في العراق، بدل أن تنطق هذه عبارة Independent Higher Electoral Commission in Iraq تقدر تقول IHEC. انظر، بدل ما تقول رئيس وزراء المملكة المتحدة يعاني من فيروس كورونا، ماذا أستطيع أن أقول؟ UKPM suffers from COVID-19. إذا إحنا نطقناها بالطريقة اللي نقولها British Prime Minister suffers from virus corona or coronavirus 2019، لاحظوا كم من الثواني هدرت. لكن عليك أن تكون ذكيا جدا في مسألة استخدام المختصرات. إذا المشكلة ماذا؟ تسمع جملة طويلة. الحل ماذا؟ تستخدم أكبر عدد جدا من المختصرات. إذا UKPM، UK يعني United Kingdom، PM يعني Prime Minister، suffers from يعاني من، هاي ممكن أنت تستخدمها. COVID-19 فيروس كورونا مستجد 19. وبهذا تستطيع أن تصل إلى حل حقيقي يخدم جميع الأطراف. أولا أرحت بالك، لم تستنفذ الوقت، ولم تكن في المحك، ولم تتعب دماغك بالكلام، ولم تجعل نفسك في موضع حرج أمام الجمهور. إذن قد سيطرت على نفسك بالكامل باستخدام هذه الخطوة الرئيسة. He has to be straightforward when it comes to the speaker's employment of more than one language, including interpreter's mother tongue, during his speech. It means that the interpreter should not use two languages. Instead, he has to retain to the language of interpretation. In other words, he has to let the audience get, he must never ever, sorry for that, he must never ever let the audience be bewildered. إذا ما معنى ذلك؟ على المترجم الفوري أن يعرف طريق الترجمة الرئيسة. ما هي اتجاه الترجمة اليوم؟ هل هي من العربية للإنجليزية، من الإنجليزية العربية، إنجليزية الروسية، فرنسية الإيطالية وما شابه ذلك؟ نحن بوصفنا أساتذة في قسم الترجمة الجامعة العراقية كلية الآداب ندرس طلبتنا الأعزاء مادة الترجمة الفورية من العربية إلى الإنجليزية والعكس صحيح. فعندما نطلب منك أن تترجم هذا النص العربي إلى الإنجليزية عليك أن تلتزم بهذا المعيار. You must respect this criteria. So you are going to interpret this speech from Arabic into English. ماذا لو كانت هناك كلمات مكتوبة داخل هذا المقطع الفيديوي أو منطوقة من قبل المتحدث بلغة أخرى بالإضافة إلى العربية؟ في سبيل المثال النص عربي فيه كلمات باللغة الإنجليزية مطلوب ترجمتها إلى اللغة الإنجليزية. ماذا علي أن أفعل مع هذه الكلمات الإنجليزية؟ هل علي أن أحذفها؟ هل علي أن أترجمها إلى العربية في الاتجاه المعاكس؟ هل علي أن أبقيها كما هي؟ الإجابة لهذه المشكلة، الحل لهذه المشكلة ماذا؟ عليك أن تبقي تلك الكلمات كما هي في النص الأصلي، في نص الهدف. إذن يأتي مسؤول معين، أهلا بكم في الستيتس، واحنا إلنا الشرف ان نشوفكم هنا. Welcome to the States and we are so happy to see you here. إذا احنا كلمة states هنا الولايات المتحدة الأمريكية أبقيناها كما هي في اللغة المنطوقة بلغة الهدف. إذا هذه العبارة يجب أن تؤخذ نظر الاعتبار أثناء الترجمة الفورية. The interpreter has to make use of semantic translation method, rendering meanings of words from one language into another, instead of commumicative method, transferring the meaning and sense of the word
from source language into a target language if the speaker mentions an idiom or a joke that needs in-depth understanding so as to be on the safe side. على المترجم الفوري اتباع نظرية الترجمة الدلالية بدلا من الترجمة التواصلية أثناء ترجمة قول أو مسحة نطقها المتحدث. تتطلب من المترجم الفوري تحليل عميق وليس لديه وقت كافي، وقد لا يكون على دراية بما قد قيل. ماذا عليه أن يفعل؟ عليه أن يتبع نظرية الترجمة الدلالية المتعلقة بترجمة المعنى الظاهري للكلمات بدلا من أن يترجم المعنى العميق الذي قد يكون خاطئا فيه. أنا مع أن يكون المترجم بالسلام والأمان بعيدا عن المشكلات. لذلك على المترجم الفوري هنا أن يستخدم العبارة المناسبة الأقرب للفهم، ولا يستخدم مثلا عبارة ذات معنى إيحائي قد يكون سلبي جدا في لغة الهدف. لذلك على المترجم الفوري أن ينطق ما يؤمن به 100% لكي لا يتم مساءلته لاحقا. If the interpreter fails interpreting certain expression in the speech of the speaker, it's better for him skipping it than interpreting something he is not sure of it. إذا كان المترجم قد فشل في مواكبة بعض العبارات أو في فهم بعض العبارات ولم يكن قادرا على ترجمتها إلى اللغة الهدف، فعليه أن لا يخاطر وأن يحذفه، وخصوصا إذا كان النص سياسي وحربي بالتحديد، لأن المترجم الفوري يكون مهمته أخطر بكثير من مهمة الطبيب، لأنه قد يشعل حربا دامية يزهق فيها أرواح الملايين. الطبيب يخطأ خطأ واحد في صالة العمليات وقد يقتل مريض، لكن إذا كان المترجم الفوري يترجم كلام لمسؤول عسكري يتعلق بموضوع حربي عسكري وقد سمع بعض الكلمات والعبارات التي لم يفهمها، فإذا ترجمها على النحو الخاطئ تكون المصيبة أكبر، لكن إذا حذفها يكون الموضوع أقل خطورة من ترجمتها بالشكل الخاطئ إلى المتلقي. هذه وجهة نظري. The interpreter should focus on interpretation and not to be influenced by his personal feelings and emotion. In other words, he has to be impartial with his interpretation and even the speech that he is against his ideologies. على المترجم الفوري أن يركز على الترجمة ومهنة الترجمة الفورية أثناء الترجمة من وإلى اللغة المطلوبة، وعليه أن لا تتأثر مشاعره وعقيدته في ترجمة الموضوع المعني الذي ينطقه المتحدث المعني. ففي سبيل المثال إذا جاء متحدث يتكلم في موضوع ضد مبادئ وأيديولوجيات عقيدة المترجم الفوري المعني، فعليه أن يترجم هذا النص المنطوق من قبل هذا الشخص أو أن ينسحب من هذا العمل ويقول إني أعتذر لا أستطيع أن يترجم لفلان لأن هذا الرجل له الكثير من المواضيع التي تقف ضد مبادئي وعقيدتي، فأرجو منكم أن تعذروني. أو تترجم هذا الكلام الذي ينطقه هذا المتحدث دون وجود أي شائبة، أو لا تضيف عليك أن لا تضيف أي كلمة نتيجة لمشاعرك وأحاسيسك وعقيدتك. لا تجمل ولا تقبح، لأن ناقل الكفر ليس بكافر حتى وإن شتم هذا الرجل هذا الشخص الذي يقف أمامه، لا يشتمه بالشكل المباشر، يشتم قبيلته، يشتم عشيرته، يشتم قومه، فعليه أن ينقل هذه الشتيمة كما هي، لأن الترجمة الفورية تتطلب إخلاص إلى أبعد الحدود، والترجمة التحريرية كذلك. لكن إذا قام المترجم الفوري بإضافة كلمات تحاول أن تجمل ما أكرر كلامي تجمل ما قد قاله الشخص قد يساءل لاحقا. فلذلك أما أن تترجم ما يقوله بالحرف الواحد أو تعتذر من هذا العمل لهذا الشخص لأنك لا تؤمن بما يقوله. The interpreter must get benefit from the pauses of the speaker in his speech to buy time.
على المترجم الفوري أن يستفاد كثيرا من موضوع التوقفات التي توقفها المتحدث أثناء الترجمة الفورية من أجل كسب الوقت. لماذا؟ لأن المترجم الفوري يتعب، وكما أسلفنا في بداية الندوة اليوم المترجم الفوري 3 في 1، يستلم ويحلل وينتج كلام بلغة أخرى، فلذلك يحتاج إلى عامل الراحة. فإذا توقف المتحدث بسبب ترحيب معين والتفت على شخص معين أثناء الحديث فتوقف عدة ثواني، فهذه الثواني مفيدة جدا لعقل المترجم الفوري حتى يرتاح. The interpreter has to render the meaning of one synonymous expression instead of two for reasons of economy and time. نأتي إلى موضوع الإسهاب والإطناب. ماذا لو وجد المترجم الفوري المتحدث ينطق بعبارات كبيرة وكثيرة ذات معنى مشابه، مثلا صباح الخير وصباح السرور والمحبة والوئام على شعبنا العظيم العراق مثلا، وأنا مطلوب مني أن أترجم كلام هذا المذيع إلى مثلا وزير أجنبي، وزير دولة أجنبية، إلى اللغة الإنجليزية. ما إيش أقول لها؟ happy morning, beautiful morning؟ لا، أقول لها good morning dear Iraqi citizens. هذا كافي، لأن خير الكلام ما قل ودل في الترجمة الفورية، لأن الإسهاب والإطناب غير مقبولة، وتعد هذه الفكرة ركيكة جدا. أول شيء تتعب الدماغ، دماغ المترجم أنا أتكلم عنه، وتستنزف الوقت وتتعب المقابل. فإليك الحل السحري. الحل السحري هو أن تأخذ الفكرة الرئيسية من هذا القول وتعطيه إلى المقابل باللغة الأخرى بطريقة سلسة. هو قال صباح الخير والمحبة والوئام، تقول good morning إلى شعبنا العراقي الكريم to all Iraqi citizens. هذا هو، ما يحتاج تعمق وتصعب الأمور، بسطها لأن هذا الموضوع بسيط. وبهذا وإياكم قد وصلنا إلى نهاية الندوة. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم كثيرا من هذه الندوة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.